السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدي شارككم طريقتي بعمل البيتزا بالبيت. إلي سنين بعملها بهيدي الطريقة، وكل مرة عن مرة بطورها وبضيف عليها لمسة صغيرة بتخلي طعمها أطيب وأحلى. اليوم حنعمل البيتزا بطريقة بتنافس أشهر المطاعم. كتير حتعجبكم العجينة وحتتبعوها دايما إن شاء الله. كمان عيلتكم وولادكم حيطلبوها دايما منكم بالبيت. ما حطول الفيديو أكتر من هيك، خلينا دغري نبلش. نبدأ ب5 أكواب من الطحين أو الدقيق المنخول. بدي أضيف عليه 2 معلقة صغار من الخميرة الفورية. دايما الخميرة بس تقيسوها بالملاعق، ما تخلوا الملاعق مليانة وخلوها ممسوحة. وهلأ بدي أضيف عليهم ملعقة كبيرة من السكر فينا نخلي الملعقة مليانة شوي مش مشكلة، بالإضافة ل2 معلقة صغار من الملح. نخلط المكونات كلياتها مع بعضها منيح. وهلأ نقلتها على وعاء تاني حتى بلش بالعجن. بدي اضيف عليهم 1.3 من المية الدافية، ما تكون كتير سخنة ولا تكون بحرارة الغرفة، مندفيها شوي ومنضيفها على الخليط. بالإضافة لربع كوب من الزيت، فينا زيت زيتون فينا زيت نباتي، أنا هون عم بستعمل زيت زيتون، بس كمان عملتها كتير مرات بالزيت النباتي والنتيجة كمان رائعة. أول شي جمعت المكونات بملعقة، بعدين نبلش العجن بالإيد. طبعا فينا نعجن بالوعاء هيدا وفينا نمدها على رخامة، بس بالحالتين بدنا نعجن لمدة 10 دقايق. العجن خطوة أساسية وضرورية، وما بتطلع من دون عجينة البيتزا ناجحة معنا بهيدا الشكل. أنا حأعجنها على رخامة، بحط شوية طحين، بضيف عليه العجين وبلش أعجن بهيدي الطريقة اللي موضحة بالفيديو لمدة 10 دقايق. مثل ما قلنا فيكن هيك وفيكن بوعاء، بس التزموا بمدة العجن. نعجن لحتى تصير العجينة لينة بهيدا الشكل. بدنا نحطها بوعاء ممسوح بالزيت، نغلفه بالنايلون اللاصق، وفينا كمان نحط عليه شقفة. بدنا نتركه لمدة ساعتين أو حتى يتضاعف الحجم وتتخمر العجينة. عندي هون لصوص البيتزا صوص جدا سريعة: 4 ملاعق كبار معجون طماطم، 2 ملعقتين كبار زيت زيتون، ملعقة صغيرة سكر، ملعقة صغيرة توم بودرة، ملعقة صغيرة أوريغانو، ملعقة صغيرة حبق مجفف، ورشة ملح. بضيف عليهم كوب من المي السخنة مغلية كمان تكون، كرمال دغري يدوب معجون الطماطم فيها. ومنحرك بهيدا الشكل لحتى نحصل على صوص كثيفة بهيدا القوام. هلأ منحط الصوص على جنب لحتى تدفى وتصير بحرارة الغرفة، ومنبلش نشتغل بالعجين بعد ما تخمرت عندي لمدة ساعتين. شايفين كيف انتفخت العجينة وعاطية شكل كتير حلو. أول شي بدنا نفرغ الهواء من العجينة. شايفين قوامها شو حلو، شو لينة ومتماسكة على بعضها. دغري ببين علينا العجين إذا ناجح أو لا من هيدا القوام. كيف هيك لينة، هيدا كله من العجن لمدة منيحة. إذا ما عجنا ما بنحصل على هيك قوام. هذه العجينة متبعتها إلي منيح، كتير بستعمل لها العجينة وكتير عملتها، وكتير ناس تذوقوا كمان البيتزا بهيدي الطريقة وكتير عجبتهم. اعملوها وكتير حتعجبكم إن شاء الله. والعجينة جدا جدا ناجحة، لا حطينا فيها حليب ولا حطينا فيها أي مكونات معقدة. السر بالعجن، عجناها بطريقة صح وحصلنا على هيدا القوام المنيح. وكمان بنفس الوقت ما كترنا كتير طحين، حطينا طحين بكمية منيحة حتى ما تطلع ناشفة ومعجنة معنا. قسمت العجينة ل3 أقسام، كل قسم بكوره بهيدا الشكل حتى دغري ينمد معي. هلأ بدنا نبلش نشتغل فيهم. العجينة اللي ما عم نشتغل فيها بنغطيها حتى ما تنشف معنا. هلأ بدي جهز صينية البيتزا. أول شي بمسحها بشوية زيت نباتي، ما منكتر الزيت، هيك مسحة خفيفة. وفوقها حضيف طحين فرخة اللي هو السميد الناعم. فينا نستعمل سميد ناعم وفينا نستعمل كمان دقيق الذرة اللي بيجي لونه أصفر. هذه الخطوة كتير بتفرق بالبيتزا، بتخلي البيتزا من تحت لونها ذهبي بشكل مميز، وكمان كأنه بيكون عليها بقع ذهبية كأنها طالعة من الفرن الجاهز مش من فرن البيت. كتير بيعطي مفعول حلو على البيتزا. منرشها بهيدا الشكل على الصينية بشكل خفيف مش كتير كبير. هلا بدنا نمد البيتزا. انا ما بمدها بالشوبك، بمدها بايدي. اول شي من دون ما احطها على الصينية بحطها بايدي هيك بهيدا الشكل، بمسكها من جهة واحدة وهي بتمد حالها شوي لحالها، كرمال اتجنب اني شد كتير بالصينية. بس تلاقيها مدت شوي وبلشت ترخي، بحطها على الصينية وبمدها بشكل دائري. بدور الصينية انا وعم مدها وبتنمد بسهولة معنا.
كل ما نمدها شوي للعجينة كل ما نحس انها بلشت ترخي بايدينا اكتر وبتصير تمد بسهولة اكتر، بس ما لازم اجمالا تعذبنا لانه المفروض اذا العجينة ناجحة ما تعذبنا بالمد بالايد. وهلأ بالشوكة بنعمل شوي بهيدا الشكل على العجين كرمال نروح أي فقاعات جوا العجينة وما كتير تنتفخ عنا بشكل مزعج بالفرن. مرة بس كنت عم بعمل البيتزا خطرلي انه عبالي يكون الاطراف شكلهم احلى، فخطرت لي هيدي الفكرة وجربتها، ومن وقتها ابدا ما عدت وقفتها، دايما بعملها بحط شوية صوص على الاطراف وشوية جبنة موتزاريلا كمان على الاطراف. هلأ بتشوفوا بعدين شكلهم كيف بيطلع بس نطلعها من الفرن. هيدي الخطوة كتير بتعطي لمسة حلوة للبيتزا بالشكل وبالطعم كمان. مادات الصوص اللي عملناها على البيتزا ما كتير منكتر وما كتير منقلل مثل ما شايفين بهيدا الشكل، وفوقها حطيت خضار عم بستعمل هون فطر، فليفلة خضرة وزيتون أسود وبصل شرائح، البصل كتير بيعطي طعم طيب، وفوقها جبنة الموتزاريلا، وعلى الوجه رشة أوريغانو خفيفة بتعطي شكل وطعم حلو. هلأ خلصنا أول بيتزا. البيتزا التانية حأعمل بيتزا بالبيبروني. نعمل البيتزا بنفس الطريقة اللي عملناها أول بيتزا. بعد ما نمد الصوص هلأ بدنا نحط البيبروني عنا بهيدا الشكل، بتقطعوه شرائح بالسوبر ماركت بالستاند اللي عم تجيبوا منه البيبروني، بتقولوا له بدنا اياها شرائح سماكة للبيتزا، بتكون بهيدي السماكة رقيقة، بتكون مش كتير سميكة. مديت طبقة بهيدا الشكل، بحط فوقها الجبنة وفوقها طبقة تانية كمان من البيبروني حتى يتحمر بالفرن، بيعطينا شكل كمان كتير حلو على الوجه. هلأ بدنا نحمي الفرن على درجة حرارة 250 مئوية. الفرن لازم يكون كتير حامي مشان ما تطلع البيتزا معجنة. منفوت الفرن أوطى من الرف الأوسط، مش الرف الأوسط، من 10 دقايق ل 15 دقيقة أو حتى تتحمر عنا من تحت. وهيك أول بيتزا بالخضار صارت جاهزة عنا. شايفين الجبنة اللي حطيناها على الأطراف كيف طلعت معنا؟ تحمرت بشكل منيح، عطت شكل كتير حلو، والصوص اللي حطيناها على الأطراف خلت البيتزا جدا مميزة وعطت طعم كمان طيب للأطراف. والعجينة التالتة كمان ما عملتها هلا، قلت بعملها بعدين، فاكتفيت اني اعمل 2 بيتزا لهيدا الفيديو، وان شاء الله كمان بشارككم بكتير انواع بيتزا بعملها بالفيديوهات الجاية. شايفين شو طالعة ناجحة معنا؟ العجينة جدا ناجحة وكتير كتير طيبة، ما بينشبع منها أبدا. حيصير عندكم إدمان على البيتزا بالبيت بعد ما تجربوها بهيدي الطريقة. كمان شايفين من ورا كيف اخده معنا لون ذهبي. دايما راقبوها بس تكون بالفرن، ما تتركوها وقت زيادة، بس مجرد تتحمر من تحت يعني صارت جاهزة عنا. وهي البيتزا بيبروني كمان صارت جاهزة. وفي نقطة ما قلتها من قبل، طبعا بعد ما تستوي البيتزا عنا بالفرن نرجع كمان منحمرها من فوق حتى الجبنة تاخد لون عنا. حاكتب لكم الوصفة بالتفصيل بأسفل الفيديو بصندوق الوصف حتى ترجعوا لها بس بدكم تطبقوها. وأهم شي مثل ما قلنا نقطة الحرارة ونقطة العجن بالبيتزا هن كتير مهمين، دايما ركزوا عليهم وعملوهم مثل ما قلنا بالوصفة، وإن شاء الله بتحصلوا على نتيجة كتير حلوة. وهيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم، إن شاء الله يكون عجبكم، بتمنى أنكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.